كوبايه حليب ومانجايه تعملي اكبر كميه من الحاجه الحلوه. تعالى اقول لكم عملتها ازاي. كمان طبقتين، الجو حر جدا، قلنا نعمل حاجه كده تطر على قلبنا وبطريقه سهله وبسيطه، والمقادير متوفره في البيت ان شاء الله. لو وصلت لغايه دلوقتي معايا اوعي تنسيني بالاشتراك واللايك من ايديكي الحلوه. يلا بينا نقولوا على مقاديرنا. عباره عن ايه؟ كوبايه من الحليب، كوبايه عليها من الميه. مش حابه تضيفي ميه وتحطي حليب، هتحطي كوبايتين من الحليب، عليهم ربع كوبايه من السكر، والسكر ده اختياري خالص، تقللي تكتري دي حاجه ترجع لك انتي. حطينا 3 معالق كده من النشا هرميين، وتقلبيهم كويس جدا على البارد. اوعي ترفعيهم على النار قبل ما تقلبي. ليه؟ عشان عندك النشا ما يكلكعش معاكي وتبقي ليه حبيبات. لا، احنا عايزين خليط كده كريمي وجميل معانا. واقول لك كمان ازاي تضيفي له حاجه كده وتخلي ريحته بجد تحفه جدا. دي اول حاجه. المهلبيه يا جماعه، المهلبيه سهله خالص وبسيطه. خلاص القوام عندي بيبدا يتقل لما تلاقيه يعمل معاكي فرقعات. انا بص بحب اوضح لكم هنا زي ما انتم شايفين. خلاص كده عمل معايا فرقعات زي ما انتم شايفين. هتضيف عليه ظرف من الفانيليا، هيخلي ريحته بجد تحفه جدا. وقلبي كويس جدا. بعد كده خلاص كده بعد ما غلي معايا وعمل الفرقعات هتطفي النار على طول. وهتجيبي عندك الكاسات او الكوبايات زي ما تحبي تقدمي. وبعد كده هنا ايه؟ هتحطي اول دي طبقه اللي هي عباره عن مهلبيه. ضفنا كده المهلبيه الاول. طبعا هنا بصوا شايفين القوام كريمي ازاي، وريحتها مع الفانيليا خطيره يا بنات. جبت هنا بقى منجايه، كانت عندي مانجا ونص كده، قطعتهم مكعبات. واهم حاجه لما تيجي تقطعيهم قطعيهم وهم متجمدين. طبعا انا هنا بصوا يعني من مانجتين انا اخدت مانجتين، يعني يا دوبك دي اخدت واحده ونص بس. وقشرتهم، ودول قلت احطهم في كيس اعملهم في يوم عصير. القشر يا جماعه انا مش برميه على فكره، انا بعمله عصير ويبقى حلو قوي قوي. جبت هنا المانجا اللي انا مقطعاها مكعبات دي اللي هي متجمده. اهم حاجه تكون متجمده عشان تعرفي تقطعيها تبقى معاكي مكعبات كده وشكلها حلو في التقديم. هنا اهم حاجه يكون عندك المهلبيه اللي هي الطبقه الاولى تكون اتجمدت، يعني يا دوبك حطيتها في التلاجة دقيقتين. كنت قطعت المانجا لقيتها ايه؟ تمسكت. ليه؟ عشان حاطين 3 معالق من النشا. هبدا هنا المانجا اللي احنا قطعناها مكعبات دي، وهبدا ايه؟ هوزعها عندي على على المهلبيه كده من فوق. خلاص كده خلصت الكميه زي ما انتم شايفين. هسيبهم على جنب برضو، هحطهم في التلاجة او على جنب. بس انا صراحه حطيتهم في التلاجة عشان الجو حر جدا. جبتهم هنا وخلاص كده. وجبت عندي كيس جيلي من المانجا، حطيته كده زي ما انتم شايفين. وهتضيفي عليه كوبايه من الميه الدافيه. اهم حاجه الاول تكون ميه دافيه عشان تبقى معاكي الحبيبات كده. تضيفي الميه وبالمضرب على طول تقلبي. وجايبه كوبايه كده من الميه الساقعه، طبعا ميه من الحنفيه عادي او ميه متلجه براحتك خالص. طبعا هنا بتقلبي باستمرار عشان عندك الجيلي ما يكلكعش معاكي والحبيبات بتاعته تلزق عندك في البوله. خلاص كده جبت عندي برضو بالمعلقه وكده، وتروحي ايه بالراحه كده وتصبي كده من فوق. طبعا هنا عايزه اقول لكم شكل الطبقات تحفه جدا. طبعا احنا بنستغل الوقت دلوقتي، المانجا متوفره كتير في السوق ورخيصه. هو عامه خلاص هتبدا تغلي بس ايه متوفره يعني. خلاص كده جبت هنا بقى الجيلي او اللي هو المانجا وحطيته كده من فوق. حاجه كده مسك كده تحفه بجد، يعني بين مهلبيه فانيليا ومع جيلي ومع المانجا، حاجه كده اللهم بارك. سبتها هنا، كنت عاملاها بالليل بصراحه وسبتها لتاني يوم لغايه لما اتجمدت وكده. وعايزه اقول لكم كانت طعمها حلو قوي قوي زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم ما شاء الله، يعني كوبايه بس من الحليب وكوبايه من الميه وكيس جيلي عمل كميه معايا زي ما انتم شايفين. ومنجايه ونص عملت اكبر كميه معايا. شايفين بقى الطبقات والجمال، حاجه كده اللهم بارك. شايفين؟ وعايزه اقول لكم الطعم بجد يا بنات خطيره والله العظيم. انتوا اللي هتحكموا بنفسكم لما تجربوها ان شاء الله. شايفين بقى الجمال؟ حاجه كده طبقه وتحفه بجد. ولما تيجي بقى تحطي كده مع المعلقه كده وتاخدي كده بالمعلقه طعم بقى الفانيليا، مهلبيه الفانيليا مع الجيلي، حاجه كده تحفه جدا. حابه تعملي بيها فراوله وتقطعي برضو فراوله، بس دي عملتها معاكم قبل كده يعني في القناه، وكانت لسه ايه يعني اللي الناس اللي لسه مشتركين وما كانتش متابعين من الاول هتلاقيها في الفيديوهات اللي تحت. شايفين بقى الجمال؟ عايزه اقول لكم اولادي بقى مستعجلين وعايزين، وانا عماله ادوق من جمالها وحلاوتها. خلصت الكاس معاكم. طعمها يا بنات والله العظيم خطيره. واولادي عمالين يقولوا يلا يا ماما قولي مع السلامه عشان ناخدوا كل واحد كاس. حاجه كده تحفه بجد. وشجعي الاولاد بقى تاكل الحاجات دي، والجو حر جدا كده، وتاكلوا حاجه البيت عن اللي بره. طبعا ابني بقى مش صابر، وادي التاني عمال يقول لي هاتي. حاجه كده تحفه. لو عجبتكم حطوا اللايك والسلام.